Hi يا عمري انتو، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله مبسوطة، ان شاء الله مبسوطين. تمام، انا الحمد لله بخير، اموري تمام. وشو كمان؟ شو كمان؟ So ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله وقدرتي اليوم بنبلش لايفاتنا. Okay، بنبلش لايفاتنا. كثير اشتقت، يا كثير اشتقت لكم، اقسم بالله اني اشتقت لكم جد والله العظيم. يعني انا كثير مشتاقة لكم، أنا مشتاقة جدا. هي كده ولا أنا؟ المهم ف أنا طلبت عدسات، كنت أتمنى إنه يوصلوا جد عشان أسوي لكم فيهم look، بس راح أسوي لكم make up في ال live، okay؟ بس الصراحة العدسات يعني different وشيء مرة جميل مرة. فهمتوا؟ أحسكم كده اشتقتوا للفرحة، اشتقتوا للطاقة الحلوة، صح؟ I know, I know, I know حبيبتي. والله إني أحبكم. تعرفوا إني أنا اكتشفت إنه يمكن يعني إنه فعليا أنا المشهورة الوحيدة اللي مشهورة لحالي. يعني مشهورة لحالي أنا، يعني بس أنا، يعني فهمتوا؟ أنا وكلبتي، وفهمتوا كيف؟ والله ال event حلو، يعني كذا cute، هو حق أطفال أصلا، بس يعني أنا مو كثير أحب أروح eventات، تعرفوني. اللي يقولوا ليش ما شاركتي، يعني أنا ما رشحت نفسي، هو أصلا بترشحوا أنفسكم، يعني مشاهير بيروحوا يرشحوا نفسهم وكذا، بس ما بعرفه أنا أصلا هذا النيكي ويديا. المهم أنا ما بعرفه. فأصلا كان عندي event ترى في السعودية بس ما رحت له. المهم كان event كمان حلو، المهم بس ما قدرت أروح صراحة. المهم حفل والله كان حلو cute، يعني حق أطفال وكذا. يعني هو اللي لاحظت إنه في، يعني أحس المشاهير كلهم اللي هناك مو طايقين بعض. جد والله، يعني أحس ما حد يحب أحد، ويعني ما بعرف، يعني مش يعني ما أعرف، حسيت إني في فيلم ستريتو. كله طالع على كله، ما أعرف جد، يعني مش متعودة أنا على هيك طاقة صراحة، لأنه مشان هيك أنا ما كتير أروح eventات، يعني ما أحب طاقة الهادي السيئة. أحب أنا، أحب كله يحب بعض، وفهمت يعني، أحب كذا إنه الروح الطيبة. بس أحس كلهم اللي هناك ما يحبون بعض، في كتير أشياء fake، ما أعرف، يعني هذا إحساسي. المهم غير هيك ترى كل المشاركين اللي كانوا عارفين نتائج، يعني هم كلهم المتسابقين عندهم علم بالنتائج، يعني جايين للحفلة عارفين النتائج. ف صراحة انبسطت، يعني غيرت جو، غيرت يعني كذا طاقتي، جددتها. بس صراحة يعني للأمانة إنه بتعرفوا أحسن شخص مشهور كان هناك، وكان شخص يعني ما شاء الله، بشهرته وبكل شيء ما شاء الله، وحب الناس له وهالأشياء الكثيرة، تلاقيه مرة شخص ما مكلف نفسه، لا طاقة ولا جهد ولا حتى لبس ولا أي شيء، كذا جاي بشكل عادي. أحسه متعود على النجومية، متعود على يعني على الفوز، متعود على الانتصارات. جد مين هو أبو فلة؟ فهذا الولد ما شاء الله عليه تحس إنه ولد مش مكلف كذا، إنه هادي ومبسوط، يحب الكل، يعني يحب الكل، وجهه كذا إنه ما عنده خصومات مع أحد، ما عنده، فهمت؟ محايد، إنسان يعني مرتاح جد، يعني فعليا فعليا. وحتى ما تحسي إنه مشهور من كثر ما شاء الله بساطته وكذا. في كمان بنوتة صغيرة الله عندها 100 مليون، 113 مليون، ولا شايفة أحد، يعني جالسة تلعب بالألعاب، جالسة تلعب بالألعاب أقسم بالله جد الله. يعني اكتشفت فعلا اللي عندهم يعني عدد من الناس هائل يكونوا أبسط من اللي يعني أبسط من يعني اللي عنده كم مليون كذا. فجد أنا انبسطت بهذا الحفل. ليش؟ لأنه كان حفل أطفال، فدائما سبحان الله طاقة الأطفال بتكون تفرحك، يعني تحرك شيء من جوا فيك، إنه في انبساط. والله جد أنا أحب هالطاقة. كان الأشياء فيها ألوان، يعني أنا ندمت إني ما رحت يعني ب style هذا كاجوال، بس جد كانت طاقة حلوة، خصوصا لما جت هذه everybody look to the left. هذه أنا مرة أحبها، مرة مرة أحبها جد، لأنه يعني لأني كنت أسمعها لما كنت صغيرة، فمرة أحبها. ألو، أهلين.